بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، اليوم جايب لكم برنامج يعرف كلمات سر الراوتر، هو اسمه واي فاي ماب. هذا هو واي فاي ماب. ندخل على البرنامج، يطلع لنا ذن الشبكات وجميع شبكات الراوتر. مثلا هاي الشبكة ندخل عليها، هنا تطلع لنا اسم الشبكة مال الراوتر، وهنا password الشبكة مال الراوتر. وهذه هذه شبكات صحيحة الرمز مالهن، وانا مجربهن، وان شاء الله تصير معاكم. وان شاء الله هذا البرنامج موجود في الايفون والاندرويد. في الايفون متحمل، تقدر من برنامج بيشير. هذا هو برنامج بيشير هذا البرنامج.